عقلتوا على ديك l'appart اللي قلت لكم تقام علينا ب 4 المليار باش نديروه؟ اليوم جبتكم معايا l'usine باش نشوفوا فين واصله الصناعة ديال ال matériel باش نخدموا داك l'hôtel. زعما واحد la pression ياك؟ sur l'équipe de production. Je pense qu'on en a pour 2 bonnes semaines. الضو déjà دايز، البريزات مقادين، قدر الثمن ديال la chambre بشحال غتكونوا كنبيعوها النهار، وربح معنا ليلة فابور في l'hôtel ان شاء الله ملي غادي يحل. عقلتوا على ديك l'appart اللي قلت لكم تقام علينا ب 4 المليار باش نديروه؟ اليوم جبتكم معايا l'usine باش نشوفوا فين واصله الصناعة ديال ال matériel باش نخدموا داك l'hôtel. كاين هنايا كيتصايبوا les canapés، كيتصايبوا les têtes de lit، كيتصايبوا الخشب، بزاف ديال الحوايج كتصايب هنايا. تقريبا 80% ديال داكشي باش نخدموا في l'hôtel كيتصنع هنايا. جينا نتلاقاو فريق العمل يقولنا شنو هما الصعوبات اللي لقاو معنا في هذا ال projet هذا، فين كاين الاشكاليات، واش غادي يقدروا يليفرينا في الوقت او لا غادي يتعطل علينا l'hôtel وما غاديش نحلوه في الوقت. وموراها مباشرة غادي نمشيو l'hôtel باش نشوفوا الصناعية فين وصلوا. على بركة الله. ça fait plaisir. لا لا، je suis والله خديت mon quatrième donc. Ah ok. J'espère que le dernier. Ah, j'espère aussi. Let's really la dose. صراحة كان معكم جعفر، هو ال asset manager معنا سيتي كابيتال اللي كان معكم en contact، ياك؟ حنا في هذا ال projet هذا on a préféré que, vu que c'est سيتي كابيتال le propriétaire, on a préféré que ال propriétaire هو اللي غادي يجيري هاد la partie ديال l'ameublement, contrairement ce qu'on a fait في les projets الاخرين، notamment ديال طنجه وديال سيال. واخا حنا كنا غير gestionnaire، كنا داخلين معكم في هذه المسالة هذه. C'est pas vraiment notre métier وكنضيعوا فيه بزاف ديال الوقت، on fait pas زعما suivi comme il le faut. Alors جعفر دابا هو عنده deux projets، هذا واحد منهم. Et ça sinon، عاودوا لينا كي غادا la production. Je sais qu'il y avait beaucoup de challenges. كيما كيبارطاجي معنا غير جعفر de temps en temps، شي حاجة كتبدل، شي حاجة هذه. عرفتي chaque réunion زعما واحد la pression ياك؟ qu'on avait mis sur l'équipe de production, sur le bureau d'études. C'était vraiment زعما un challenge. Là, que ce soit le délai, que ce soit زعما d'ailleurs le projet ديال Tanger, on Ah, en avait- fait هذاك c'était record هذاك. Le record. Dans un mois, on a tout fabriqué, on a livré tout le projet. Oui, immeubles, 8 ديال 8 étages. 100 140 172 appartements. En combien de temps? Je pense 172. 172 mais 248 chambres. Ah, 248, exactement. Dans un délai de un mois. عاد non, عاد on va descendre pour voir les articles et pour D'accord, passer. très bien, très bien. Bon, ben, nous, on est prêt à 90% pratiquement. Donc, c'est livraison, installation. Donc, ça va, ça avance bien. Ça va prendre combien de temps pour finir le Pour dernier? installer. Avant votre ouverture. Non, en production, vous savez, le temps déjà de livrer, de commencer à installer, parce que les dressings sont quand même compliqués à Je mettre. sais, je sais. Il y a énormément de dimensions différentes. Je pense qu'on en a pour 2 bonnes semaines. 2 bonnes semaines. Ça va, Ouais. ça va, c'est excellent. Je pense qu'on en a pour Excellent. deux Parce que bonnes les semaines. dressings, ils sont un peu. Ils sont un peu compliqués. Ils sont un peu hard. Inch'Allah. Mais bon, on est disponible, on est prêt, Inch'Allah, Inch'Allah. pour toujours. Voilà. Et on Ça vous fait plaisir. remercie de votre fidélité surtout. Et confiance. C'est à vous نتوما pour Ah, la parce qualité. que on a quand même fait pas mal de projets avec vous, ça s'est toujours très bien passé. Bon, voilà, c'est bien. الحمد لله، الحمد الحمد لله. لله. الحمد لله. شكرا. Merci, Enchanté. merci à Sidi. Au revoir. Très vite, au revoir. عقلتوا على هذا؟ ها هو الموديل اللي كان في chambre témoin، كان عريض بزاف، كيف كتجلس خصك تجلس بحال هكايا. Alors دابا خدموا عليه، alors c'est confortable، تقدر تجلس عليه tranquille. Good, et c'est moins cher واقيلا. Et là, c'est la tête de lit. Ah ok. Donc la tête de lit, là, on l'a en deux morceaux. Ok, c'est plus simple pour déplacer. Avec le défonçage des prises. Comme ça, une fois que c'est sur chantier, tout est nickel, tout est bien fini. Excellent. تبان لك السمية يا اما ستي يا اما ستي كابيتال. C'est capital. هادو Cité Capital Casa Cortina parce que c'est l'entreprise اللي فاكتوريتو عليها. Alors سالينا ال visite، غنرجعوا نمشيو نشوفوا l'hôtel فين وصل. في الطريق هذه عندنا واحد نص ساعه، هي كاسي خير، عندنا واحد نص ساعة ديال الوقت ولا 40 دقيقه. نخدموا في الطريق، نجاوبوا les appels اللي ما كنتش كنجاوبوا عليهم قبيله. Voilà, stay tuned. السلام عليكم. دابا جينا باش نشوفوا l'hôtel ونشوفوا الناس فين وصلوا الصناعية في الخدمة ديال l'hôtel، ومن زهرنا حاجة واعرة وقعت في ال projet. Alors ال projet كما كتشوفوا هو هذا اللي مورانا، ولكن الا عقلتوا على الجرده هذه اخر مرة كنا صورنا فيها كانت باقا مرونة حالتها حاله. الحمد لله قبل ما نحلوا l'hôtel الناس ديال مدينة الدار البيضاء عناو بهاد الجرده هذه وقادوها، ولات وحده من احسن الجرادي بالنسبة لي فين تقدر تمشى وتبدل الجو في مدينة الدار البيضاء. ومن زهرنا en face مع l'hôtel، ce qui fait هادو غيستافدوا منا كاع ال clients ديالنا اللي مع وليداتهم هنايا، واخا انت في قلب الدار البيضاء تخرج تبدل الجو في الجريدة هذه. والحمد لله وغادي يعطي غير واحد الاضافة واحد الرونق l'hôtel باش يكون l'expérience احسن. يلا معايا. الا عقلتوا معايا اخر مرة كنا هنايا كنا شفنا chambre témoin اللي كانت كاملة ومفينيه de A à Z، و les chambres الاخرين كان مازال ما فيهم والو، كان باقي gros œuvre يلاه كيتفينا. OK اليوم جينا بعد 3 شهور les chambres قريب يكملوا، ياك دابا حنا في étage اللي باقي الفوق، غنمشيو نشوفوا les chambres الاخرين اللي كملوا فين وصلوا وشنو باقي ناقصهم. Let's go. دابا الصناعية غاديين étage ب étage، دابا premier étage presque واجد، غيبداو يفرشوا دابا. حنا في deuxième étage. دابا صحاب الباركي خدامين هنايا، كيخرجوا كيجيو صحاب الكوزينه، كيخرجوا كيجيو صحاب الفراش، باش comme ça واحد كيتبع واحد، واحد كيتبع واحد. Alors هنايا كما كيبان الباب ديال الحمام وجاد، الحمام حتى هو واجد، لافابو ديالو واجد، الروبينيات، plomberie، toilette، كلشي خدام، الحمام، cabine de douche، شي خصو غير يتنقى باش يبان اكثر. نعم كما كتشوفوا هادو les appartements الاولين كاينين في l'étage الثاني. معلم راه خدام كيوجد الارضيه، هذا ال SPC، ماشي parquet mais واحد ديال الباركي كتصبر الماء، كتصبر المشيان بزاف، كتصبر مده طويلة وحسن بزاف من الباركي. غلا ولكن في l'hôtel ما تقدرش دير شي حاجة فهمتي اللي ما كتصبرش، خاصك ديما تفكر انه راه غيتكونسوم بزاف، غيعطوا عليه ناس بزاف، وخاصو يصبر ماشي عام ماشي عامين ماشي 5 سنين 10 سنين وكثر. كتبان la qualité ديال ال finition ديال الباركي، ولكن هو ماشي باركي كما كتشوفوا هنا. خاصك في l'hôtel هذه غتلقى فيها حمام كبر من الحمامات الاخرين كاملين. علاش؟ دابا في الفنادق خاصو بدا يكون عندك على الاقل ولو chambre وحده اللي الناس ذوي الاحتياجات الخاصة فين يقدروا مثلا ما كيقدروش يتمشاو، كيتحركوا فهمتي على chaise roulante ولا كرسي متحرك، فين كيكون الباب واسع تيكون الحمام واسع فين يقدر يدور يتحرك وما الى ذلك. وهاد la chambre هادي وحده منهم. هنا كما كتشوفوا déjà ال SPC ولا الباركي واجد، الصباغه déjà تفينات، الضو déjà دايز، البريزات مقادين، باقي الكوزينة كنظن déjà هما اللي خدامين فيها دابا هنايا. مورا غيدير ال grand ménage وغادي يبدا يتحط البلاكارات والفراشات من مورا هادشي، mais كلشي واجد من غير الكوزينة والفراش. الا شفتي chambre témoin وشفتي chantier ديال بحال هكا كتقول فهمتي راه باقا واحد العام ولا شي باش يكمل، كتقول باقا الدنيا بعيدة، كتشوف الدنيا مرونة باقي الناس خدامين، كتقول فهمتي كيفاش غادي دير هادشي غادي يولي اوطيل من شهرين 3 شهور. Mais واخا هكاك على حسب ال plan اللي كاين عندنا، في اقل من شهرين ان شاء الله الاوتيل كامل هادشي اللي كتشوف، غادي يكون fini مقاد، كل حاجة في بلاصتها، الطابيه هنايا، الريحة في الباب، الناس دايرين بحال هكا فهمتي مستعدين يستقبلوا ال client باش ساعات ان شاء الله ندفعوا الرخصة. كيف تاخذ الرخصة لا غد لي نقدروا نبداو الخدمة ديالنا ان شاء الله. راه شفتوا معايا الفراش كيتقاد في l'usine وكيتومبالا باش كيجي هنايا. Une fois يساليو l'étage الاول غادي تسيق، غادي يتقاد، يبداو يحطوا في الفراش. وهذه المرحلة هذه هي اصعب مرحله، okay، حيت هي المرحلة ال finition، vraiment l'attention aux détails، parquet ما خاصش تكون فهمتي فيه شي حاجة اللي ما مقاداش، ما كاينش يكون شي حيط عوج، شي بلاصة ما مصبوغاش مزيان. Vraiment ال détail خاصو يكون مقاد مزيان، حيت ملي كتجي باش installer داكشي في بلاصتو كتلقى فهمتي غير واحد défaut صغير يقدر يخسر لك فهمتي واحد الحيط كامل، وكان هادشي داك ال chambre كامل ما كتكونش مزيانه. الحلقة اللي غتكون الجاية غادي نكون ان شاء الله كملنا les travaux كاملين، بدينا كنديروا التوظيف ديال الفريق العام اللي غادي يخدم معنا في هذا المشروع هذا، اللي غادي نقدموهم لكم من هنا واحد شهرين ان شاء الله ولا شهرين ونص. من هنا لتما كي غادي يكونوا خدامين باش هادشي اللي شفتوا اليوم في ال premier étage غيطبق على les chambres كاملين اللي باقيين في ال deuxième، troisième، quatrième و cinquième. في نفس الوقت la réception غادي نكونوا فينيناها وقاديناها. واش ال série ديال الفيديوهات كاملة درتها ليك انت ولا انت اللي باغي تعرف شنو هو الاستثمار في l'hôtel، شنو كيخص، شنو كيلزم، كيفاش داير l'hôtel في البني ديالو من النهار الاول حتى كتساليه وكتليفريه وكتعطيه les clients ديالك. Alors اي سؤال عندك، اي حاجة جاتك على بال بغيتي تعرف عليها، بغيتي نهضر عليها في الحلقات الجايين، خليها في commentaire، غادي نرجعهم واحد بواحد. وحاجه مهمة باش ما ننساهاش، عقلتوا على الفيديو اللي قبل هذا الفيديو؟ عقلتوا على هذا الكرسي هذا؟ حتى قبل ما نبداو هاد الهضرة هادي، حنا هاد الكرسي هذا راه دابزنا عليه بزاف. شحال الكرسي هذا شحال داير؟ بزاف ديال الفلوس. خلونا في التعاليق شحال داير هاد الكرسي هذا، اللي جابها غنعطيه الثلث ديالها كاش. يلا. هذا الكرسي باش تقام علينا ب 5700 درهم. كنقدروا نديروا كرسي غير ب 100 درهم، ولكن ال chambre كاملة خاصها ولا على الاقل واحد la pièce اللي designée كتعطيها فهمتي واحد الرونق، واحد اللمسة خاصه. في الحالة ديالنا في هذا l'hôtel هذا كان هو هذا الكرسي هذا اللي القيمة ديالو 5700 درهم. اخر مرة سي محمد بن زاكور سولكم قال لكم اللي قلع الثمن ديالو صحيح غادي يربح معنا الثلث ديال الثمن هذه، اللي في هذه الحالة هذه غتكون واحد 2000 درهم تقريبا. اجيو معايا نشوفوا شكون اللي جا فيها قد قد في les commentaires. Alors الفيديو فيه اكثر من 161 commentaire، تبارك الله. هاد les commentaires هادو كاين اللي كيقول 24000 درهم، كاين اللي كيقول 2000 درهم بالنسبة لثمن الكرسي، كاين اللي كيقول 4800. واحد اللي عطى ثمن قريب وقال الثمن هو 6000 درهم. رازاي ارت كيقول un projet très bien étudié et sera sûrement bien réalisé. Félicitations et bonne continuation. Merci Razai Art. Pour l'estimation de la conception et la réalisation du chaise, je crois 6000 dirhams. Bien, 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 bien estimé, خويا رازاي. Alors, كما قلت ثمنه 5700 درهم. رازاي ار، صيفط لي message في انستغرام، قول لي بلي كنتي اللي ربحتي باش نتواصل معاك باش توصل بالجائزة ديالك. وبالنسبة للناس اللي شاركوا في المسابقة الثانية في الفيديو اللي فات ديال شحال قدر الثمن ديال la chambre بشحال غتكونوا كنبيعوها النهار وربح معنا ليلة فابور في l'hôtel ان شاء الله اللي غادي يحل. بزاف منكم شاركوا، كيبان لي بزاف منكم قربوا الثمن وبزاف منكم جابوه صحيح. غادي نعلن عليها في الفيديو الجاي ان شاء الله ملي غادي نكملوا l'hôtel وغادي نبداو ال commercialisation ديالو. ديك الساعة غتشوفوا معايا الثمن الحقيقي وغادي نعلنها في الفيديو الجاي. نزيد فرصة للناس اللي ما ربحوش، ما غيربحش واحد، غادي يربحوا بزاف ديال الناس. في هذا الفيديو في les commentaires عاودوا خلوا لي التقدير ديال شحال غتكون la chambre ديال l'hôtel كتباع، ماشي هادي mais la chambre témoin اللي كنتي تشوف الفيديو اللي قبل هذا. تبارك الله عليكم، السلام عليكم.